السلام عليكم بنات، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم الفيديو ديالنا غيكون من ايكيا اللي كاينه في طريق زناتة في الدار البيضاء. صراحة غزاله بزاف، مشيت ليها انا والعائلة. à part على les produits اللي كتمشي تاخذ والاثاث وداكشي، كاين عندهم هاد البلاصة هنايا، هاد البلاصة ديال الناس اللي بغى ياكل شي حاجة، اللي بغى يتغدى. صراحة غزاله بزاف، بحال ال restaurant، عندهم اثمنه جد مناسبة وعندهم حتى التنوع في الاطباق. يعني كيف ما كتشوفوا كاين الحوت، كاين الدجاج، كاين les plats ديال les enfants وداكشي رخيص وغزال. كاين les salades، كيديروا لك بحال هكا اللي بغى شي حاجة خفيفة، ال saumon. حتى les prix عندهم très raisonnables، يعني كتاخذ داكشي اللي خصك وكتمشي تخلص la caisse وكتقطع على خاطرك. صراحة عجبني بزاف هاد الشيء. هنايا عندهم هادو les nuggets وعندهم الحوت كيطيبوه هكا بطريقة زوينة، عندهم ال saumon، عندهم الكفتة، كل شيء اللي بغيتيها كاينه. داكشي غزال صراحة عندهم. وهنا كان اليوم الاربعاء، هما معروفين نهار الاربعاء كيديروا طبق خاص اللي هو الطبق ديال الرفيسه المغربية، ونهار الجمعة كيديروا الطبق ديال الكسكس. هنا الطبق ديال الرفيسه كان غزال بزاف، خديتو انا والوالدة، كان غزال بزاف، فيه دجاج، فيه البيض، فيه كل شيء، يعني بحال كتاكل في الدار. يعني داكشي لا في المذاق لا بالنسبة للثمن، كل شيء غزال ما شاء الله. وهنا كنا خارجين وبانت لينا الحريره. الصراحة الحريره كون جينا شوية بكري كنا غناخذوها في الصباح، اللي يمكن كانوا حاطينها الناس اللي باغيين يفطروا هنا. دايرين هذه فيها الحريره ودايرين معاها البيض وشباكيه وتمر، و le prix ديالها حتى هو raisonnable. هنا كتاخدي الخبز اللي خاصك، ال quantité ديال الخبز اللي خاصك. هنا كتاخدي le dessert، salade، كانوا دايرين هاد ال salade fruits صراحة غزاله. هنا كيحطوا لك هذاك الشيء ديال الناس اللي بغاو يفطروا، dessert، كلشي كاين حتى salade fruits، كاين les jus naturels بحال هاد le jus اللي خدات الوالدة ديالي، jus de mangue، jus de citron، jus de betterave، كاع les jus كاينين. كاين حتى اللي بغى الليموناد. هنا خديت كتاخدي هادو les cuillères بحال self-service، كتاخدي les cuillères، كتاخدي les fourchettes، داكشي اللي خصك وصافي، وكتخلصي في la caisse وكتمشي تجلسي تاكلي. الصراحة داكشي غزال وبنين وفي المستوى، وكنصح اي واحد مازال عمره ما مشى لايكيا تغدى فيها ولا كلا فيها ولا فطر فيها، ننصحو انه يمشي يجرب le resto ديالهم، vraiment top top top. ايوا صافي، هنا تغدينا وسالينا وقلنا نضربوا دويره نشوفوا المعنات وداكشي، كيكونوا فيهم promotion غزاله صراحة. بحال هاد الكيسان كبار بزاف، يعني تقدر دير فيهم العصير، تقدر دير فيهم الماء وداكشي. كانوا دايرين ليهم 10 درهم، صراحة prix raisonnable بزاف. بقينا هنا كنشوفوا المعينات اللي خاصيننا في الدار وداكشي. كاين الكيسان ديال العصير، كاين الكيسان ديال الماء، كاين بزاف د الحوايج زوينين غزالين صراحه. ال qualité ديال الزاج ديالهم زوينه، يعني qualité سويد، داكشي ديال السويد زوين بزاف. بقاو معايا تشوفوا معايا العروض والتخفيضات اللي عندهم، فرجه ممتعه. شكرا. لمن النعاس عندي فيها حتى شحال؟ 3 متر على 90. النعاس عندي فيه 3 متر على 90، وهذاك ديال الكوزينة فيه 2 على 90. وحتى لهنا البنات كنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. ما تنساوش ديروا j'aime وتخليو لي شي commentaire زوين وتابوناو معايا في القناة وتشجعوني. السلام عليكم.